من الفجيرة لين كيب تاون جنوب افريقيا يمكن 3 أسابيع. التلفزيون شغال، طبعا رسالة ما فيه نهائيا، رسالة ما فيه. نداوم الصبح من الساعة 8. وغير اجهزتكم معكم ذي بس اللي تواصل. اي طبعا الماكينة صوتها مزعج. اول ما وصلنا جنوب افريقيا على كيب تاون كانت شغالة حلقة شاي الملك تطفى. عقبه رحنا لامريكا ورجعنا من امريكا، فضينا الشحن في امريكا. طبعا امريكا ما يخلونا ندخل داخل 100 مايل في البحر، يعني اكثر من 130 كيلو و140. فضينا الشحنه، طبعا يجيبون سفينه ثانيه. هو المفروض ان المينا توقف ترصف، بس امريكا ما يخلونا ندخل. السفينه جنبنا كذا وحنا عايمين في البحر يفضون. ورجعنا لمصر، والله اني ما اتذكر وش اسم المينا. شحنا ورحنا وين؟ روتردام المانيا. طبعا قبل روتردام منطقه معروفه زي ما تقول مطانيج، موج البحر يطيرك. يعني تخيل السفينه من فوق في نفس الجوانب كذا عند برج المراقبه، تحس الجانب ذا ينزل لين تسوي كذا، انت في السفينه كذا من قوه الموج. وقفنا في جنوب في شو اسمه في روتردام. حتى شفت المواج وسط البحر، انا ما ادري المواج اقل المواج عشتها. اقول لك كيف صدق الناس مع بالاخبار يقول 7 متر 8 متر. يا رجال يجينا دوار البحر فيه له حبوب، انا ما استخدمت حبوب، اخذ ملعقه احميها على الضوء ايوه اطبز في رجلي من تحت. انت الكرام وتشال ها وتشال منها. اي الحين شيبان انهم بيكوننا كذا. اسلم الرحله اللي عقبها قالوا لي تطلع في البحر الاحمر. انا كنت سامع عنها ان البحر الاحمر انه فيه سعوديين وفيه رحلات قريبه يجيك ارسال بعد 2 3. ايوه. واللي وداني المطار محمد الله يرحمه، والله اني اتذكر انه موديني الفجر. اخوك اي موديني الفجر، يقول لي سقت يا محمد والله اني عادي. المهم اطلع السفينه، اول ما طلعت الا فيه حوالي 12 سعودي. كاني ملك في الدنيا وما فيه. كانت رحلات البحر الاحمر من المينا لمينا يومين، وتوقف في المينا يوم فيه ارسال وفيه. المهم يا طويل العمر وفي بحر مو في المحيط. اي في بحر تروح توقف من المينا لمينا، رحلات قصيره وفي ارسال، يعني لما انك وقفت في المينا يجيك ارسال. بعد ما مر علي 3 أيام او 4 أيام، طبعا انا توني طالع فريش ما اعرف، احنا شغلنا في الماكينه تحت، في اشياء بعلمكم فيها الحين. الا رئيس المهندسين مرسل واحد اللي هو المهندس الثاني الرئيس اللي علي، قال صالح تعال. وقتها قبل اطلع السفينه الثانيه ابوي توه مسوي عمليه شو اسمه مراره شيء، قال لي لازم تنزل اخوك تعبان. احنا وقتها بالصدفه مقبلين على المينا، انت اذا قربت من المينا يطلع معك اللي هو البايلس، لا مينا ينبع